اليوم جيت للكوت واكيد غدا خفيف، فرحت المندي صنعاء اليمن بالكوت شارع الهوره، وسوالنا خروف بس الا خروف. ابو غريب شلون كيكة مسوينا؟ راويني الكيكه وينها؟ هاي. يا ابي يا ابوي شلون الكيكه؟ والعزيز وينه؟ هو يا يابا. طبعا تعرفونه. هذا صار له كم ساعة هذا؟ هذا ساعتين ونص. ذايب ذايب الحبيب ذايب رايح منتهي. هذا رايح وطي. هذا شنو مسوي له؟ هذا والله انحاش قمنا خلينا عذبناه هيك. يجيب التمن ويخليه بالبهارات اليمنية الخاصة، وبعدها يطلع التمن على شكل كيكة مميز جدا. سوينا صينية ام العراوي عليها خروف مميز، وشفنا اللحم شلون ذايب على ايد ابو غريب. هذا طبعا حنيذ دجاج حنيذ. وطبعا جميع الطبخات اليمنية عندهم، حنيذ دجاج على حنيذ لحم، كل شيء موجود على صنعاء اليمن فرع الكوت. مثل ما تشوفون نزلنا الخروف، ومثل ما يقول ابو المثل لحم الخروف معروف، وطعمه كان خرافي. هذا اللحم هرفي.